عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول الله يا حبيبي ربيع الأول মহিনা নবীজি আসিলেন এই ধরায় কাঁদিলেন উম্মতের মায় এখনো কান্দিছেন সোনার মদিনা ইয়া নবী سلام عليك سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور من نور الله وعلى آلك وصحبك يا شفيعنا يوم الجزاء بلاغ الأولى بكمالك شبت بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله وسلم